الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر فهم غافلون. أحق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا فحق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن الموتى من بعد إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم كل شيء في إمام مبين. وضرب مثلا بقية جاء المرسل إذا أرسلنا لمصطفى فكذبوا ما فازلنا رسالة قالوا إن إليكم مرسل قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا ومن ذا من شأن أنتم إليك كانوا بالرب يعلم إن إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم من عذاب. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. قال لا تقرأ وما لي لا أعبد الذي فترني إليه ترجعون. أتخذ من دونها آلهة معبود لا تغني عني شفاعتهم شيئا إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعوا قيل خلجا قال بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند السماء وما كنا مرسلين إن كانت إلا شيئا واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على لبان ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون وليكلمنا قبل من القرون قبلهم من القرون أنهم لم يجون لما جمعوا بين المحتوى فاليوم لا أتلم الأدمة تحيقا إن حبا فنوكل وجعلنا فيها جنات قيل وعنب وفجرنا فيها من العيون. كلوا من ثمر وما عملوا فليشكروا سبحان الذي خلق الأزواج كلها ما تنبت الأرض من أنفسهم مما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلك منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها
يشحون وخلقنا لهم لمثل ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لمن يقول إلا رحمة منا متى لحبا قيل متق ما بين أيديكم وما خلفكم وما تأمين من آتم كانوا إلا معدين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا متى يشاء الله كما الناس من التي ظلموا قل هذا كنتم ساخي ما جرحنا سمسم ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون نصرهم فلا يستطيعون توصية ولا أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من باسنا من مرقدنا وعد الرحمن وصدق المرسلون كانت الصيحة واحدة فإذا هم جميع لديه مهدرون فلما لا تظلمون شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون زادهم في ظلال على الأرائك متكئون متكئون هم فيها فاكهة والنخل لهم ما يدعون سلام وقال من رب الرحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواه تكفرون وأنا اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم وإذا نشاء لطمسنا عليهم فاستبقوا سيدة واحد بآخرك بلاكوزة توصل ولا نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء من عليهم فاستبقوا الصراط ولو نشاء لمسنا ملك فاستطاعوا مجيا ولا يرجعون وما نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمنا الشعر وما ينبغي هو لازم القرآن مبين زمن كان حيا قم به زوايا سيدة بآخرك بلاكوزة ليش
لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. قل وهكذا بيخلك بلاكو تشي إنا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا لتعدينا ما فونا مالكون وذللناها فمنها ركوب ومن كل فيه يوم شارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم لهم يدمون فلا يحزنك قولهم نعلم ما يسر ما يسر نخلق من ماء نطفة فإذا هو خصيم مبين نفس خلق قلم كما يرى من قل هي الذي أنشأ كل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر نافذا أنتم منه توقدون الذي خلق السماوات والأرض خمس بلا وخلق العلم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. آفرین وجرا بشتی و نا ماشاءالله.